مجهد كنا يرعي الأغنام ويطعميهم الأعشاب ويدللهم على التمام. مرة من فوق انتلي نادى على أهل الضيعة، يا ويلي أنا يا ويلي، هجم الديب والطبع، على الصوت وعلى الصوت، راح نموت راح نموت. وتجمع أهل الضيعة راحوا لعند بسرعة، لما وصلوا ولا شي حاولوا، قالوا له مين يا شاب الضياب والذئاب؟ قالوا له قولي سيدي أنا معاكم كين امزح. زعلوا منه كتير كتير، بعدوا بكرة بعدوا وقرب حده ذئب كبير ما يقدر، وراح راح بيه الشعب، والذئب أكل الأغنام وقام يحاول بيه، وقاموا يغنوا له يا بالله يا شهاب يا كذاب تستاهل أكل الذئاب، يا شهاب يا كذاب تستاهل أكل الذئاب. اشتراك، يلا حطوا له اشتراك و like. يلا bye bye.